ولو درويش أنا ما كنتش مصدقة بالأول هالحكي، بس لما رحت على البحوث العلمية وشفت شي 3 4 هيك مثلي صدقت. قال بدهم يدربونا منيح لحتى نصير نصيب بالعين منيح منيح. ولو درويش شو انت اللي عم تنظف ولا؟ اسف بنت عمي يعني، بس يعني انت منيح اللي حكيتيه واكثر من هيك. اكبر زلمة بهديش قدامك يعني، وإسا بدهم يدربوكم اكثر. درويش إسا بدي اسالك، انت زعلان من لما خطبولك شو صار فيك؟ لا يا بنت عمي، بس انا زعلت لانك ما وافقتيش. يابا توافيق. يابا فوتي يابا، ضب اغراضك، بدهم اياكي بالبحوث العلمية. يابا بس يعني انت ما كانش بدك يعني روح لعندهم. غيرت رايي يابا، غيرت رايي. طيب يلا يابا يلا عجلي عجلي. عمي درويش تعال اقول لك، خذ يابا توفيق، ترى كثر الاغراض يمكن نطول هيك. حاضر يابا. هذول اهل البلد. قديش حقها؟ هذا مخصوص لك ب1000 ليرة. هذا الكلب هون فايز وعبب بيتي ومع بنتي كمان، معناها ناويلي عشينية عاطلة. أنا بورجيه. فايز هون. مرحبا عمي. اهلا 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 عمو ابو غالب، يا اهلين بزينة رجال الضيعة. من لطفك عمي من لطفك. جبت لك شفرات الحلاقة اللي وصيتني عليهم. فيش وقت عمي هسه، فيش وقت، مش وقتهم يعني، عدم مؤاخذة، بس انا شايف المختار وقال لي عايزك ضروري. شوف شو بده عمي، روح. بكون مشان الخرزات الزرق الصينية اللي وصاني عليهم. يمكن عمي يمكن. ايه يعني ما بدك شفرات الحلاقة؟ عم بحكي معك عربي مش سنسكريتي، قلنا لك مش وقته، والمختار عايزك تيسر. يابا والكريم معلش. بلا الكريم عطية يلا. يابا بس انا عطية وليه؟ يلا عمي يلا تيسر. مالك بالطيب نصيب. يلا برجع بعدين عمي. مع السلامة. لا تواخذني لا تواخذني. لا بتتواخذش يروح. السلام عليكم. لعمى ضربك، طول بالك ولا؟ يابا يابا نسي هذه. تعال لا تعال تعال قرب جاي، خذ يلا الك. برجع بعدين انا. ايه ضربي يسد ما يرد ان شاء الله. ولي عطرها بشرفي بشرفي، ها اذا بسمع موصيته لهالفايز على شي غرض لقلقل عيوني قلقل. طيب يابا كنت خليني اجيب الكريم، اني بدي فقعها لتوافيق بلون وشي. هسه بتلحقيش يا بي بتلحقيش، لانه مسكين بده يكحشوها ورات الضيعة. بدهم يكحشوها؟ بلا شماتة ولي، هي بضل بنت عمك. شوفي عطرة، ترى اذا بسمع جايبه كلمة لبنت عمك عن السيرة لسانك بقطشوها، مفهوم؟ مش مشكلة يابا، شو هي رايحة فنزويلا يعني؟ بلا شماتة ولي، بنت عمك هي، مفهوم؟ يلا أنا بدي أروح شوف خيي إذا بده شيء، بدي ساعده، بدك شيء؟ سلامتك يابا.